بديت mon carrière comme مدرب في المصايف، moniteur. كنت في maison كبيرة في تونس تاع ميكانيك، خرجت منها ليلي شيء خاطر باش نخدم taxiste. نشوف ديما taxiste يعمل في حاجة كبيره، نشوف فيه يسوق ويحكي مع ال client ويوصل، يعمل في برشا حاجات en même temps. حلمت باش نكون taxiste وحاولت باش نكون taxiste وسعيت باش نكون taxiste. وكنت وانا صغير كنت نلم l'argent de poche من عند بابا اخر الجمعه، السبت ولا حد، ناخذ بيهم تاكسي. اللي شايف ناخذ تاكسي باش نهبط من point A ل point B، بعد نخرج مازال 600 700 نعاود ناخذ بيهم تاكسي disons نهبط لافايت، وفات الفلوس نرجع على ساقايا ولا ناخذ car ونروح. Bon، اول فرصة جات باش نعدي permis deux places كانت عديت اول مره، خديته اول مرة على اول ضربه معناها خديته. جيت نخدم في التاكسي واحد ديما نخزر علاش ما نكونش انا خير من ال taxiste الاخر، علاش ما نقدمش انا حاجة اخرى خير، هذاك يهز برك انا نعمل حاجة اخرى خير، هذاك يوقفوا في الكيس. كانت فما شركة في تونس اسمها الو تاكسي، باش نجح فيها في الو تاكسي وباش عديت 22 ponctuel برشا، نضيف برشا مع الكليونات، كرهبتي نضيف كرهبتي، يولي ال client هو بيدو يطلبك. بخلاف ال service انا باش نجي نهزك، تسحقني في حاجة باش نقضي لك، باش نجيب لك، باش نوصل لك، باش je suis beau، ما يقلقنيش، ما عندي حتى complexe في الحكاية هذيا. جات فكرة ال taxi culturel باش نعمل حاجة في ال culture اللي هي par exemple حطيت من الاول الكتب، بعدين زدت les écrans، يعني تطلع معايا يا اما تقرا كتاب، تتفرج في court métrage تونسي مش تونسي، عندك dessin animé، تلقى عندي musique sélectionnée، ال wifi gratuit، en plus دابوزامي صغيرة باردة، câble chargeur. كي تبدا عندك ديما جديد في مخك، تحب ديما تكون موجود، هكا تنجم تكون موجود ديما. فما les initiatives، تحاول باش تقدم، تحاول باش تعمل، تحاول باش. باهي، ال but اللي نحب نوصل له انه نبدل عقلية ال taxiste شويه، يولي يمن بخدمته، يحب خدمته، يقدم في service، لكن ال service لازم يكون كامل، تكون souriant، تكون في وقتك، تكون كرهبتك نظيفة، ما عندكش حتى complexe. باش نعمل des petites formations pour les chauffeurs de taxi à travers taxi culturel، يحب يجيو ان شاء الله باش يوليو معايا في taxi culturel، باش يجيو يخدموا، باش يجي واحد قبل ما يدخل يعمل formation صغيرة على حاجة اسمها service، وشنو معناه taxi culturel، وشنو معناه ال service كيفاش باش تقدمه لل client. وهكاك انا نحاول نحسن العلاقة بين ال client وال taxiste، وال client يبدا ديما فرحان وال taxiste ديما فرحان وديما رابح d'autant plus. Et en plus من جهة اخرى انه باش تخدم الثقافة في تونس. كيفاش باش تخدم الثقافة؟ اللي خاطر احنا قاعدين نبعدوا برشا معناها في برشا حاجات، معناها قاعدين نبعدوا على الكتاب، الفيلم، نبعدوا على مشهد السينما، نبعدوا برشا حاجات قاعدين نبعدوا عليهم. Alors ال taxi culturel ينجم يكون بيشارك dans tous les événements culturels، كيما مهرجانات، كيما JCC، كيما ايام كارتاج مسرحيه، كيما مهرجان الاغنية، كيما مهرجان الكل ينجم يشارك فيهم. taxi culturel ينجم يكون موجود فيهم، تعاون هاك المهرجان هذاك، وتوفر حاجات برشا في بقعة ما يتعامل مع كراهب ولا ما يلقاش كراهب ولا شنو les invités نتاعو ولا حاجة هكا ساهله facile direct مخه يمشي فما taxi culturel يطلب ولا passage par application ولا حاجة، يجي les invités هذوك الكل يتعاونوا مع taxi culturel قبل ما يتفرج في الفيلم وقبل ما تبدا المهرجان، يلقى les bandes annonces تاع الافلام هذوك موجودين في taxi culturel في les écrans باش يتفرج فيهم، يشوفهم، ياخذ فكرة. ال programme الكل نتاع المهرجان هذاك يلقاه كل في التاكسي. ال taxi culturel بيدا تولي تنظم des événements، écrivain باش يصح كتابه، un petit cortège avec les invités نتاعو في تاكسيات culturelles، habillage باسم الكتاب écrivain هذاك، واحد يصير cortège صغير يتنقلوا من مدينة الثقافة disons لل lac، وواحد يصير signature، حاجة originale وشاركت وعملت حاجة. وهي راهي برشا حاجات معناها واحد نجم même تنجم تطلع معايا تلقى عندي les jeux. اللي يحب يتصل بيا توا page فيسبوك les taxi culturel، انستغرام، واتساب، مرحبا بهم.